السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير الاخوان. نتمنى الله كي ديما كلشي يكون بخير وعلى خير. وبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. عندنا اليوم الاخوان واحد العرض ديال البيع فحال سنان الحليب، اللهم بارك وزيد في ذلك. سنان الحليب والكسيبه شي حاجة معتبر تبارك الله، مد قرن كلشي كاين. الزين ديال هذا تبارك الله مالكي مرشوم deuxième عنق ديال هذا العام هذا، باقي سنان الحليب مازال ما كاينش العبار. اللهم بارك. خروف مالكي تبارك الله ما شاء الله، قرن ومد كمامه كلشي كاين. السلعة ديال تادلا وسنان الحليب تبارك الله، كتاف كاينين، العرض القدار تبارك الله وجوزين. واللي عجبو ولا بغى يأصل منه شي غنم مليحة الف مرحبا. مرق تادلا اللهم بارك وزيد في ذلك. فحال مالكي تبارك الله، مرشوم deuxième، يستاهل اكثر من deuxième ولكن مازال ما كاينش العبار. تبارك الرحمن ما شاء الله، الغدار مقدر تبارك الله، فحال مالكي. الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. المليح ما كانش المليح ما تنديروش، وما كاين على المليح تبارك الله. الظهر كلشي كاين، اللهم بارك وزيد في ذلك. عاقل تبارك الله، المد قداش، اللهم بارك. مرحبا الاخوان، تواصل معنا راه حنا ما نتخاسروش، والله يسخر شي حاجة اللي مليحة تبارك الله. باقي سنان الحليب مالك تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. تبارك الرحمن ما شاء الله، القرن الشطبي. والف مرحبا بالجميع. دوس دوس هادشي، دوس دوس دوس. تبارك الرحمن ما شاء الله، اللهم بارك. الله يقصف، كاين كلشي كاين. وتحياتي الاخوان واعنكم الله.